واحد السلام عليكم التميرات ديالي كاملين بكم ديال القناة ديالي، اللي كيتبعني في القناة ديالي واللي ما كيتبعنيش. ايوا واش غلبكم هاد الايام ديال رمضان ولا عندكم يغلبكم هاد الايام ديال رمضان؟ راه باقي، ربي يعطي القوة منه ان شاء الله يا ربي. راه رمضان نعمه، نعمه للصحة ولكل شيء. مخلتني راسي تمام وتجي مليح شي واش انت غريب رمضان. نتمنى ان شاء الله الايام السعيدة انت مليح. عاد بسم الله رمضان قال نعمه الله تعالى، النعمة الصحة كل شيء بزاف تيمسرايين. المهم رمضان نعمه من المهم رمضان نعمه. اليوم بغيت نشارك معكم الكيكه اللي درت معكم داك النهار في داك فيديو شورت صغير، فيه التمر. بزاف ديال المتتبعات ديالي قالوا لي حنا بغينا المقادير، اليوم نشارك معكم المقادير. اما غادي نتمنى سويت ما نعرف كي كنت الكيكه اللي داك كنت ديال هاد فيديو شورت، منين دايد المقادير حنان. انا راضية، انا راضية الزواثيه الله سبحانه السحور الله سبحانه. المهم تعجبني يا من السحور شي حاجة من كاس القهوة كوريج من تفضل قهوة غتاي العصير. المهم كوريج روخا اجرين جارين. هاد الكيكه زوينة المشاهدات ديالي هكا مع السحور، مع كويس ديال القهوة ولا اتاي ولا العصير، كل واحد شنو كيفضل. نتمنى يكون هذا الفيديو واضح. اليوم نشارك معكم، بغيت نديرها قلت علاش ما نشاركش مع المشاهدات ديالي. هاد اللعيبة راها زوينة، صيفطتها لي لوستي، جابتها لي لوستي من هولندا، كنشكرها من هاد المنبر ديالي هاد القناة ديالي. كديروها هكا صافي، كطحنوا كتدخلوها هكا باش داك الطحين ما كيطلعش عندنا فوقاش، لحقاش فوقاش كنطحنوا والطحين وداكشي كيطلع، ولكن هذه كتبقى هكا. اما غادي سيتما ثانيتي اللعبة سكيتي ويتي دروستي نوزي هولندا تشكرت بزاف. تامر من حاري خاصن من حاريه مياس مكينايا يتاري دوارن، ولكن روخا مرمي نتق ثانيتي المليح وكيبدي تاريني والني والو. روخا حمد فوت كاش تصنع الماكينة الحياة عقبك صافي. كنخليها هكا. انا السكر غندير غير جوج ديال المعالق ديال السكر وما عامرينش، لحقاش عندنا التمر حتى هو حلو. انا غادي الناس يتما لي شي ناين طنجيرو السكر ميزي غانا التمر. وقلت لكم المقادير سمح انت كاع كيس شويتين كاجور اتلين من خصنت بيستاج من ما خصن يا روح نايت متجاري طنجي اثنين طنجين السكر. الطماغه كنت دايتي من 11 طمارين الساعة كوريج من شحال على حسب الطماعه. يجي ياغوت الفاني اثنين ارزاف تركاس الزيت نيش تاع باغ وني تقن السكر ديك ثاني تيشو السكر الزيت نيش تاع باغ سوانيتي يعني السلاحين ياغورت. بحال اللي قلت لكم المشاهدات ديالي جوج ديال البيضات ودير جوج معالق ديال السكر. اللي بغا يدير السكر يدير هاد العلبة ديال الياغورت يعبر منه الزيت والسكر وهاد الياغورت. وعندي هنايا انا دير 9 ديال التميرات، نتوما ديروا على حسب الافراد العائلة اللي عندكم، بغيتو ديروا الكيكه كبيرة. وعندي هنايا شوية ديال الكاجو، شوية ديال الكاجو والتمر عاود على حسب التمر، كاين التمر كبير وكاين التمر صغير. وعندنا جوج ديال الالزات، واحد معلقه ديال الخل صافي والزيت. دابا درت السكر، نزيد عليها هاد الياغورت، كتجي هاد الكيكه ديال التمر كتجي زوينة وعاود صحية في رمضان. وندير الزيت، ها هو الكاس ديالنا ديال الزيت. صافي دابا نرجع نطحن عاود كامل هادشي. حتى نخدمو مزيان هادشي، عاد نزيدو معلقه ديال الخل. ودابا نديرو الطحين. دابا درت الطحين ودابا نزيد الزيت ديالي. الطحين راه نتوما غتحكموا فيه، كاين الطحين دغيا كيشرب وكاين الطحين لا. صافي دابا نخدم مزيان هادشي. صافي دابا نزول هادي، شفتي فيها الحكمة في الحقيقة. هكا صافي روخا كساغ ماكينة سويتما روخا ادنا الطمان قاف. المهم العجينة قاطه مختوسه، خصو حتى شي فسوس وحتى شي عاود تدقير نقط ادناوي. لازم حنتي ادويغ تاجور وتدخل داكس القايميه. كنت نسيت المشاهدات ديالي، قلت لكم التمر، لا دابا ندير هاد الكاجور. نجيب ال moule ديالي، هاد ال moule صدقني مزيان، شريتهم داك النهار من مرجان، كانوا فيهم التخفيض. جبت هذا طويل وجبت هذا مربع. هذا دابا بغيت ندير به الدجاج، كيجي فيه الدجاج هكا في الفران كتجي واعر. اما غادي نعسيت. المهم واعرين، انا نيت ديال مرجان المليح عقبيش الناس الزدانو يعجبني يجي نعاودهم بغيت قهوي لا والو فيه والو. صافي هذه هي الكيكه، هاد السوق شي حاجة الكيكه 5 كيلو. نسبق شوية هكا العجينة، عاد نجيب التمير. هذا دابا نجيب التمر ديالي نفرقو كامل هكا على هاد العجينة، لحقاش عارف ما كيبانش لتحت، لحقاش يرجع ودي تبان شي يعني من دكادانيتي. المهم هاد الصنت التمر حيت كلشي مية. نبقى وخدنا العجينة يعني قيما عتني عاود كلشي خاص سنيتي. صافي المشاهدات ديالي، دابا نجيب داك العجينة اللي بقاتني هنايا نفرقها من الفوق، لحقاش هاد التمير خصنا يجينا في الوسط. صافي الكمره كي كانت هذه هي كلشي العجينة هذا نيتي هاد عقبه كي كانت تنقو فرنا توا. نتمنى ان شاء الله راح تعجب يزيد بزاف الاخوات المشاهداتينو لان كنغد المقادير نيس اقا كاع كنتي داسيوت ما ماشي تو غاشنت سي والو تكاشي وها ناس تشن غادي رمضان تتشاكل كي كنت هاقا كي كنانيات زرب. صافي المشاهدات ديالي، ها هي العجينة ديالي درتها في ال moule ديالي. ودابا نشعل الفران. انا كندير الفران من تحت ومن الفوق، من تحت وصافي في الاول. فوقاش كنزل الطاوه ديالي غيكون عندي الفران يعني بارد، حتى نشعل وننزل الطاوه ديالي، يعني باش كنسخن الفران من قبل لا. وصافي دابا نخليها طيب، وخليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو. اي حاجة كنشاركها، اي حاجة كنديرها كنشاركها معكم، وخليكم معايا المشاهدات ديالي. وصافي دابا جمعت معاكم الكوزينة ديالي، جمعت المواعن، ودابا بغيت نرد هاد، درت غير جوج ديال اللحيمات ديال الدجاج، ندير معاهم شوية ديال البطاطا وندير الاقامة ديالو كاملين. وصافي ندخلها للفران، ندير معاها شي شوية ديال البطاطا، صافي ندخلها للفران تبغي غير على المهيل. وصافي أقام هاك الناس يتماديا كاع ما يتفتو هنا يا زيد واحد ديال من كي الطوايين كتقص شي حاجة من بطاطا. تستدف ختام الكفاران تننا غمن صافي سير قواميت كلشي تسيفاو فرانة دوا شوية شوية خاص. ونصايب معاكم حتى هاد فلان ها الحريره ديالي صافي نديرها غير تسخن. ها فلان ديالي واجد. ها حنايا زولنا الكيكه ديالنا، قصيت ما نكسد الكيكه لنا وسد، المهم وسد، طرقه تشي من القصح. الكيكه خصك تقلتي يعني بزاف، زعما تقلتها بزاف تزيد تقصح. ها هي انا المشاهدة ديالي زولت معاكم الكيكه ديالي، دابا نخليها حتى تبرد عاد نقطعها معاكم. غيجي فيها داك التمير من الداخل، كتجي لذيذة لذيذة بزاف بزاف ما تصوروهاش، وكتجي خفيفة ماشي داك الكيكات كيجيو مدقسين من الداخل. خصكم غير الطحين ما ديروش بزاف الكيكه، الا درتو الطحين بزاف راه غتجيكم الكيكه بحال الحجرة، ولكن هذه كتجي شفتو. وحتى نزولها دابا، نخليها تبرد شي شوية ونشاركها معكم. وها هي دابا زولتها من ال moule، بردت. اقرا ما كسيت تزين مولني والمولين لا سبحان نشوتو شاشين تس فهمن دوش ختمي تس فسوس. اقرا كي كنتي تقسم تجن تريف وما تزاد وزديتس 8 بخير. وتسد المذاق يسعى وتسد مليح قيس صح. صافي دابا نقطع معكم الاخوات ديالي ونهز معكم واحد الطريف. شفتوا داك التمير راه هبط لتحت، شفتوا، ولكن العجينة ديالها راه جات شيشة من الداخل. نقص فيه من الماء المقدوسه قطراني وسدك سابخه نقذ يهكا داك سوده، واخا شي اللي كيروس ولكن يهكا وده زيد طماطم يقر. المهم دوز تصبحت وبصحتك انتو راحتك انتو كلشي تني كنشي نحجد غير تزو يعني ديدوش المقادير ناس باش قد قغت الطمزياد يعني من ما ديش تطريوها كني تعاودت قلت بشحال ما خصك بشحال على حسب الافراد العائلة. وحتى الفيديو المقبل ان شاء الله يا ربي. رمضان مبارك على الجميع.